السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان، كيف الأحوال إخواني؟ كيف أنتم وكيف هم عائلتكم الصغيرة والكبيرة؟ هل أنتم بخير؟ كله تمام؟ نحن نحمد الله ونشكره على كل حال. كنتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير كاملين بكم وعائلتكم كذلك، وأتمنى أن يكون المغاربة داخل وخارج أرض الوطن بخير وعلى خير، وكنتمنى لهم الله سبحانه وتعالى يحفظهم من كل مكروه ويشافي مرضانا وجميع مرضى المسلمين. إخواني، نزولا كالعادة عند رغبات الإخوان، غادي نديرو اليوم تحليل ديال الكينتي ديالنا ديال غدا. وقبل ما نبداو كنقول لكم الله يحفظنا ويحفظكم من كل مكروه، والله يشافينا ويشافيكم من كل وباء. وهذا الشهر هذا اللي تزاد ديال الحجر الصحي، كنتمنى انكم تلتزموا به وتلتزموا بوصايا وزارة الصحة ووزارة الداخلية، لأن كل ما تقوم به فهو لصالحنا جميعا ولصالح أولادنا وعائلاتنا وعائلاتكم وكل المغاربة. كما أنني أتقدم بالشكر لكل الإخوان والأخوات اللي كيدعموا القناة وكيشجعونا، وحنا ما كنقدروش نردو لهم الطلبات ديالهم، وكنحاولوا ما أمكن في هاد الظروف هادي رغم الظروف اللي كنمروا بها أننا نحلوا مرة الكورسة باش يستافدوا الإخوان في هاد الظروف هادي. وكنتمنى أن الإخوان اللي كيلعبوا أنهم يستافدوا معنا، والله يجيب التيسير لأي واحد. إذا ننتقلوا للتحليل ديالنا اللي غادي يكون ان شاء الله في الكينتي ديال لو 24 2020، غيكون في اسكيلستونا في السويد، ريونيون كورس 9640 ديبار اوتوستار دير كوم فانسن كورد اغوش 12 بارطون 12 بارطون ديبار غادي يكون مع 7:15 بالساعة ديالنا ديال المغرب. اذا غادي ننتقلوا ان شاء الله للتحليل، وغادي نبداو بالرقم 2. هذا هونغر عنده 7 ديال السنوات، ريغولي مي نص 2/5 2 سير 5 سير سو باركور، ولكن في دي زوتر تيران ماشي في هاد التيران هذا، ولكن في المسافة. ديفيري دي 4 بيان بلاسي ديريير لوتوستار ديريير لا فواتير، دونك اون فا لو غاردي في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. اون بريف غادي ننتقلوا للنوتر نيميرو اللي هو نيميرو 3. هذا الرقم 3 هونغر دو 8 عنده 8 سنين، ريغوليي جامي في سو باركور دون سو تيران. المشكل عند هذا العود هذا هو عود مزيان بزاف، ولكن كان واقف من 25/6 19، ما جراش حتى لواحد 9/19 2019، يعني تقريبا وقف 3 شهور من شهر 6 لشهر 9 2019. ومن منين بدا في 1/9 2019 دار هاد الكورسة هادي ووقف حتى لهاد الكينتي هذا اللي غادي يجري غدا ان شاء الله. عنده اون غروند رونطري، مي مواليه مديفيرينو دي كات، جابوينو مديفيري محيدينلو الصباط من 4 رجلين، وبيان بلاصي ديريير لا فواتير، يعني من مور لي زيل ديال لوتوستار ديال لا فواتير بيان بلاصي. عنده نيميرو 3، مواليه تيقن فيه، دونك جايبينو ديفيري وهذا.
حتى حنا غادي نثيقوا فيهم ونثيقوا فيه حتى هو، وغادي نحطوه ربما يخلق لنا شي مفاجأة، وغادي نديروه في لا سيليكسيون ديالنا، نغامرو به وغنديروه في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 4 رقم 4. هذا هونغر شوير في شويه، عنده 10 ديال السنوات. واحد على جوج في هذا الطراسي هذا، يعني دار جوج كورسات في هذا الطراسي هذا، تبلاصه في وحده منهم وفي نفس التيران. ريغولي يعني عود مزيان، وبيان بلاصي ديرير لا فواتير، جا عنده نمرة زوينة من مور الطوموبيل، من مور لوطوستار. هاد لو شوفال يقدر ما يكونش عند بزاف ديال الناس، مي هذا لو شوفال دو فاتحة سانتيرف غادي يكون في لا سيليكسيون ديالنا، وغنحاولو نحطوه في بلاصة مزيانة ربما يهرس لو تيرسي. دونك غادي ننتقلو للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 5 لو نيميرو 5. هذا هونغر عنده 7 ديال السنوات، ني با ريغولي في لا ميوزيك ديالو، ماشي ريغولي، مرة طالع مرة هابط. كما كنقولو حنايا بحال لي دون دو سي، بحال لي دودان. معمرو دار هاد الباركور هذا في هاد التيران هذا، في هاد التيران كنقول في هاد التيران، مي دارو في دي زوتر تيران وكيكون فيه مزيان في هاد الباركور هذا، في هاد لا ديستونس هادي. عنده ان بون نيميرو ديريير لوتوستار، دونك هذا غيكون بور اون سوربريز، يقدر يكون ان بون نوت سايدر، معلاش لا ما يخلصش الى جا بارمي لي 5. دونك غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا، رغم انه شي شويه مضعضع، مي غادي نخليوه في لا سيليكسيون ديالنا ربما يخلص. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 6 رقم 6. هذا اون فيميل نانا عندها 8 طون، تري ريغوليير، 4/5 سور سو باركور، ديفيري دي 4 بور لا بروميير فوا، يعني محيد لها الصباط بور لا بروميير فوا. عندها ان بون نيميرو حتى هي ديريير لا فواتير اللي هو الرقم 6. دونك ما غنقدروا نقولوا عليها حتى شي حاجه، لانها دايره 5 ديال لي كورس، ضربات منهم 4 في هاد المسافه وفي هاد التيران، وقلنا طري ريغوليير. بوركوا با تخلق المفاجاه وتكون في لو جيملي غانيون او لو جيملي بلاسي، بوركوا با. غادي ننتقلوا ان شاء الله النوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 7. هذا هو اصغر واحد في الكورسه، عنده 5 ديال السنوات، هونغر دو 5 حتى هو بحال لا فيميل نيميرو 6، حتى هو طري ريغولي، مي ما دارش قدها في هاد التيران هذا، دار كورسه وحده في هاد التيران ضربها تبلاصه فيها. المشكل اللي عنده هو انه عنده لو نيميرو 7، يعني غادي يمشي على الاكستيريور، الا بلاصه لا بوينت دو فيتاس ديالو، يعني في الاول في الديبار والتبلاصه في لي شوفو دو تيت مع الاولين، راه غادي يكون في لا ريفي ويقدر يدير المفاجاه ويقدر يغاني او يجي دوزيام او تروازيام، علاش لا. غادي ننتقلوا لجوج ديال لي شوفو اخرين وغنهضروا عليهم في خطره وحده، اللي هما 10 و 11. هادو بجوج بيهم جاو اون دوزيام ليني من مور لي زيل ديال لا فواتير، فايتين ضاربين في هاد التيران هذا وفي هاد المسافه هادي، ما غاديش نقدروا نحيدوهم رغم انهم جاو في السكوند لين، يعني وهما اللي باينين لي انا في السكوند لين مزيانين. دونك غادي نخليهم بجوج بهم في لا سيليكسيون ديالي بور اون
بلاص. دونك الى هنا خوتي خواتاتي كنكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا ديال لي شوفو ديالنا، وغادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا ولا لابواط نوار كما كنقولوا العلبه السوداء ديال القناه. قبل ما ندوزو ليها كنجدد الشكر لجميع الاخوات والاخوان اللي معنا في القناه واللي كيدعمونا ويشجعونا، وكنتمنى لاول مره غيشوف القناه كالعاده يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد، والدعم ديالكم الاخوان ولي لايك الله يحفظكم. كما حنا كنضحيو معكم غتخسروا والو الا درتوا لي لايك، وكنتمنى الله سبحانه وتعالى يحفظنا ويحفظكم من هذا الوباء هذا، ويحفظ جميع المغاربه داخل وخارج ارض الوطن، ويحفظ جميع المسلمين في انحاء العالم كامل. دونك غادي ننتقلوا لا سيليكسيون ديالنا ولا بواط نوار. لا سيليكسيون ديالنا ديال لو 24 2020 غادا تكون هي 6 7 3 4 2 5 11 et 10. أعيد 6 7 3 4 2 5 11 و10. أعيد لا سيليكسيون ديال فاتحة السانتور فهي 6 6 7 3 4 2 5 11 و10. بالنسبة للمفاجأة أو لي سيربريز ديال القناة غادا تكون هي 9 1. غتكون هي 9 1. بالنسبة لي سيربريز ما هضرناش لكم عليهم في التحليل، مي ها هما في لي سيربريز. مادام دخلناهم لي سيربريز الا وكاين احتمال باش يقدروا يكون واحد منهم اولا بجوج، علاش لا الا حالفهم الحظ في لي 5. المهم بنادم اللي غادي يدير الاكس ياخد اون باز ديالنا تكون مزيانه ديال 6 7 ويقدر يرش بهم. لا ديرنيير مينوت ديالنا غتكون هي لو نيميرو 11. لا ديرنيير مينوت غتكون هي هو لو نيميرو 11. بالنسبه لابواط نوار القناة السوداء ديال العلبة السوداء ديال قناة فاتحة سانتور فغتكون هي 3 7 4 2. أعيد لي نيميرو دو لابواط نوار دو فاتحة سانتور فغيكون هو 3 7 4 et 2. 3 7 4 2 هما لي نيميرو ديال لابواط نوار. دونك الى هنا خوتي خواتاتي نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا ولا سيليكسيون ديالنا ومن العلبة السوداء. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، والله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ بلادنا من كل مكروه، ويرفع عنا الله سبحانه وتعالى في هاد الوباء هذا، وهو شركم مبروكة كاملين، والله يدخل علينا رمضان ان شاء الله بالتيسير وبالصحة وبالرزق. وكنتمنوا من الله سبحانه وتعالى انه يرفع عنا هذا الوباء في هذا الشهر الكريم هذا، والله يجيب الرزق والله يجيبها سمينة، ودعواتكم كالعادة الفاتحة حسن، والله يجيبها سمينة مرة أخرى، والله يوفقنا ووفقكم لي فيها الخير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.